كنقول للجمهور الجزائري احذيو روسكم، احذيو روسكم من الدخلاء، راها كاينه ايادي اجنبية كتحرك بعض الجماهير الجزائريه، راها باغية الصداع ما بين المغرب والجزائر. هذه حاجة معروفه، وحنا شفناكم في الماتش اللي داز، برغم الفوز راكم واخا غلبتو راه شفنا الصداع اللي كنتو كديروا، وحنا كنعرفوا مزيان بلي هذوك الافكار راه ماشي ديال الجزائريين الاحرار. ولهذا كنقول لهم راه الماتش الجاي راه الا خسرت الجزائر راه ما غاديش تكون عندهم الحوايج مريقله. الامن المغربي راه ما كيتغافرش في هذه المسائل، راه ما كيتسامحش، وانتوما حديو روسكم، حيت راه الدخلاء، الايادي الاجنبية الداخلة اللي كتحرك بعض الجماهير الجزائرية راها باغية الصداع، وراه الا خسر المنتخب الجزائري راه غادي يكون الصداع. وكنقول لاخواتنا الجزائريين راكم غادي تاكلوا العصا الا ما كنتوش بعقلكم، كونوا شوية بعقلكم. راه الماتش الجاي الا خسر المنتخب الجزائري ودرتوا الصداع راه غادي تاكلوا العصا، والنظام العسكري الجزائري كابرانات فرنسا راه داكشي اللي باغي، راه باغيين غير الشعب ديالهم ياكل هنا العصا باش غادي يلقاوها حجه ويحرضوا الشعب الجزائري. هذه نصيحة كنقولها لكم. الامن المغربي كيعرف اش كيدير، راه ما يمكنش يسمح بشي حاجة اللي ماشي هي هذيك في المدرجات، وانتوما ردوا بالكم.